المزمور السادس والستون لإمام المغنين تسبيحة مزمور اهتف لله يا كل الأرض رنموا بمجد اسمه اجعلوا تسبيحه ممجدا قول لله ما اهيب اعمالك من عظم قوتك تتملق لك اعداؤك كل الارض تسجد لك وترنم لك ترنم لسمك هل منظروا اعمال الله فعله المرهبى نحو بني ادم حول البحر الى يبس وفي النهر عبروا بالرجل هناك فرحنا به متسلط بقوته الى الدهر عيناه تراقبان الامم المتمردون لا يرفعنا انفسهم باركوا الهنا يا ايها الشعوب وسمعوا صوت تسبيحه الجاعل انفسنا في الحياة ولم يسلم ارجلنا الى الزلل لانك جربتنا يا الله محصتنا كمحص الفضة ادخلتنا الى الشبكة جعلت ضغطا على متوننا ركبت اناسا على رؤوسنا دخلنا في النار والماء ثم اخرجتنا الى الخصب ادخلوا الى بيتك بمحرقات اوفيك نذوري التي نطقت بها شفتايا وتكلما بها فمي في ضيقي اصعد لك محرقات سمينة مع بخوري كباش اقدم بقرا مع تيوس هلما اسمعوا فاخبركم يا كل الخائفين الله بما صنع لنفسي صرخت اليه بفمي وتبجيل على لساني ان راعيت اسما في قلبي لا يستمع لي الرب لكن قد سمع الله اصغى الى صوتي صلاتي مبارك الله الذي لم يبعد صلاتي ولا رحمته عني المزمور السابع والستون لامام المغنين على ذوات الاوتار مزمور تسبيحة ليتحنن الله علينا وليباركنا لينر بوجهه علينا لكي يعرف في الارض طريقك وفي كل الامم خلاصك يحمدك الشعوب يا الله يحمدك الشعوب كلهم تفرح وتبتهج الأمم لانك تدين الشعوب بالاستقامة وامم الارض تهديهم يحمدك الشعوب يا الله يحمدك الشعوب كلهم الأرض أعطت غلتها يباركنا الله إلهنا يباركنا الله وتخشاه كل أقاص الأرض المزمور السامن والستون لإمام المغنين لداود مزمور تسبيحة يقوم الله يتبدد أعداؤه ويهرب مبغدوه من أمام وجهه كما يزر الدخان تزريهم كما يذوب الشمع قدام النار يبيد الأشرار قدام الله والصديقون يفرحون يبتهجون أمام الله ويطفرون فرحا غن لله رنموا لاسمه أعد طريقا للراكب في القفار باسمه ياه واهتفوا أمامه أبو اليتام وقاد الأرامل الله في مسكن قدسه الله مسكن المتوحدين في بيت مخرج الأسر إلى فلاح إنما المتمردون يسكنون الرمضاء اللهم عند خروجك أمام شعبك عند صعودك في القفر الأرض ارتعدة السماوات أيضا قطرت أمام وجه الله سين نفسه من وجه الله إله إسرائيل مطرا غزيرا نضحت يا الله ميراثك وهو معين أنت أصلحته قطيعك سكنا فيه هيأت بجودك للمساكين يا الله الرب يعطي كلمة المبشرات بها جند كثير ملوك جيوش يهربون يهربون الملازمة البيت تقسم الغنائم إذا اتجعتم بين الحظائر فأجنحة حمامة مغشات بفضة وريشها بصفرة الذهب عندما شتت القدير ملوكا فيها أسلجت في صلمون جبل الله جبل باشان جبل أسنمة جبل باشان لماذا أيها الجبال المسنمة ترصدنا الجبل الذي اشتهاه الله لسكنه بل الرب يسكن فيه إلى الأبد مركبات الله ربوات ألوف مكررة الرب فيها سينا في القدس سعدت إلى العلاء سبيت سبيا قبلت عطايا بين الناس وأيضا المتمردين للسكن أيها الرب الإله مبارك الرب يوما فيوما يحملنا إله خلاصنا الله لنا إله خلاص وعند الرب السيد للموت مخارج ولكن الله يسحق رؤوس أعدائه ألهامة الشعراء للسالك في ذنوبه قال الرب من باشان أرجع أرجع من أعماق البحر لكي تصبغ رجلك بالدم ألسنوا كلابك من الأعداء نصبهم رأوا طرقك يا الله طرقا إلهي ملكي في القدس من قدام المغنون من وراء ضاربوا الأوتار في الوسط فتيات ضاربات الدفوف في الجماعات بارك الله الرب أيها الخارجون من عين إسرائيل هناك بن يامين الصغير متسلطهم رؤساء يهودا جلهم رؤساء زبلون رؤساء نفتالي قد أمر إلهك بعزك أيد يا الله هذا الذي فعلته لنا من هيكلك فوق أروشليم لك تقدم ملوك هدايا انتهر وحش القصب سوار السيران مع عجول الشعوب المترامين بقطع فضة شتت الشعوب الذين يسرون بالقتال يأتي شرفاء من مصر كوش تسرع بيديها إلى الله يا ممالك الأرض غن لله رنم للسيد للراكبي على سماء السماوات القديمة هو ذا يعطي صوته صوت قوة أعط عزا لله على إسرائيل جلاله وقوته في الغمام مخوف أنت يا الله من مقادسك إله إسرائيل هو المعطي قوة وشدة للشعب مبارك الله المزمور التاسع والستون لإمام المغنين على السوسن سني لداود خلصني يا الله لأن المياه قد دخلت إلى نفسي غرقت في حمأة عميقة وليس مقر دخلت إلى أعماق المياه والسيل غمرني تعبت من صراخي يبس حلقي كلت عيناي من انتظار إلهي أكثر من شعر رأسي الذين يبغدونني بلا سبب اعتزى مستهلكية أعدائي ظلما حينئذ رددت الذي لم أخطفه يا الله أنت عرفت حماقتي وذنوبي عنك لم تخفى لا يخزى بي منتظرك يا سيد رب الجنود لا يخجل بي ملتمسك يا إله إسرائيل لأني من أجلك احتملت العار غطى الخجل وجهي صرت أجنبيا عند إخوتي وغريبا عند بني أمي لأن غيرة بيتك أكلتني وتعييرات معيريك وقعت علي وأبكيت بصوم نفسي فصار ذلك عارا علي جعلت لباسي مسحا وصرت لهم مثلا يتكلم في الجالسون في الباب وأغاني شرابي المسكر أما أنا فلك صلاة يا رب في وقت رضا يا الله بكسرة رحمتك استجب لي بحق خلاصك نجني من الطين فلا أغرق نجني من مبغذية ومن أعماق المياه لا يغمرني سيل المياه ولا يبتل عني العمق ولا تطبق الهاوية علي فاهها استجب لي يا رب لأن رحمتك صالحة ككسرة مراحمك التفت إلي ولا تحجب وجهك عن عبدك لأن لي ضيقا استجب لي سريعا اقترب إلى نفسي فكها بسبب أعدائي فدني أنت عرفت عاري وخزي وخجلي قدامك جميع مضايقية العار قد كسر قلبي فمردت انتظرت رقة فلم تكن ومعزين فلم أجد ويجعلون في طعامي علقما وفي عطشي يسقونني خلا لتصر مائدتهم قدامهم فخا وللآمنين شركا لتظلم عيونهم عن البصر وقلق المتونهم دائما صب عليهم سختك وليدركهم حمو غضبك لتصر دارهم خرابا وفي خيامهم لا يكن ساكن لأن الذي ضربته أنت هم طردوه وبوجع الذين جرحتهم يتحدثون اجعل اسما على اسمهم ولا يدخلوا في بركا ليمحوا من سفر الأحياء ومع الصديقين لا يكتبوا أما أنا فمسكين وكئيب خلاصك يا الله فليرفعني أسبح اسم الله بتسبيح وأعظمه بحمد فيستطاب عند الرب أكثر من ثور بقر زيقرون وأظلاف يرى ذلك الودعاء فيفرحونا وتحيا قلوبكم يا طالبي الله لأن الرب سامع للمساكين ولا يحتقر أسراه تسبحه السماوات والأرض البحار وكل ما يدب فيها لأن الله يخلص صهيون ويبني مدن يهوذا فيسكنون هناك ويرسونها ونسل عبيده يملكونها ومحبو اسمه يسكنون فيها المزمور السبعون لإمام المغنين لداود للتذكير اللهم إلى تنجية يا رب إلى معونتي أسرع ليخزى ويخجل طالب نفسي ليرتد إلى خلف ويخجل المشتهون لي شرا ليرجع من أجل خزيهم القائلون هه هه وليبتهج ويفرح بك كل طالبيك وليقل دائما محبو خلاصك ليتعظم الرب أما أنا فمسكين وفقير اللهم أسرع إلي معيني ومنقذي أنت يا رب لا تبطئ أمثال سليمان أمثال سليمان الفصل الرابع عشر المرأة الحكيمة تبني بيتها والحماقة تهدمه بيديها السالك باستقامته يتق الرب والملتوي في طرقه يحتقره في فم الأحمق قضيب كبرياء أما شفاه الحكماء فتحفظهم حيث لا بقر فالمعلف فارغ وكثرة الغلات بقوة الثور الشاهد الأمين لا يكذب والشاهد الزور ينفث الأكاذيب المستهزئ يطلب الحكمة ولا يجدها والمعرفة هينة للفهيم اذهب من أمام الإنسان الغبي لأنك لا تشعر أن عنده شفتي معرفة حكمة الفطن فهم طريقه وحماقة الأغبياء غش الحمقى يستهزئون بالإسم وبين المستقيمين حمقى يستهزئون بالإنسان الغبياء حكمة المستقيمين تزهر رب طريق تظهر للإنسان مستقيمة وعاقبتها طرق الموت يكتئب القلب حتى في الضحك وعاقبة الفرح حزن المرتد القلب يشبع من طرقه والإنسان الصالح مما عنده الغر يصدق كل كلمة والفطن يتأمل خطواته الحكيم يخشى ويحيد عن الشر والغبي يتصلف ويعتد بنفسه السريع الغضب يعمل بمحماقة وذو المكايد يبغض الأغرار يرسون الحماقة وذو الفطنة يتوجون بالمعرفة الأشرار ينحنون أمام الأخيار والأثمة لدى أبواب الصديق الفقير مبغض حتى عند قريبه وأحباء الغني كثيرون من يحتقر قريبه يخطئ ومن يرحم المساكين فطوبى له أما يضل مخترع الشر أما الإخلاص والأمانة فلمبدعي الخير في كل تعب منفعة وما في كلام الشفتين إلا العوز تاج الحكماء غناهم وحماقة الأغبياء حماقة حماقة فحسبوا الشاهد الصادق ينجي النفوس ومن ينفث الأكاذيب غاش في مخافة الرب ثقة شديدة ولبنيه يكون ملجأ مخافة الرب ينبوع حياة لاجتناب أشراك الموت في كثرة الشعب فخر الملك وفي انقراض القوم دمار الأمير بطيء الغضب كثير الفتنة وقليل الصبر يمجد الحماقة هدوء القلب حياة الجسد والغيرة نخر العظام ظالم الفقير يعير خالقه وراحم المسكين يمجده الشرير ينطرح بشره أما الصديق فواثق عند موته في قلب الفهيم تستقر الحكمة وما في داخل الأغبياء يعرف البر يرفع شأن الأمة وعار الشعوب الخطية ردوان الملك على العبد العاقل وسخطه ينصب على من يجلب الخزي